مدينة تحت البحر. ثم انتقلت السفينة إلى مدينة عجيبة مبنية تحت سطح البحر، معظم بيوتها على شكل كرة معدنية كبيرة، لها نوافذ من الزجاج القوي المتين، وبعض البيوت مستطيلة أو مربعة تعلوها قباب معدنية. وكل بيوت المدينة متصلة بممرات مغطاة لها أيضا نوافذ زجاجية، وتقوم هذه البيوت والممرات على أعمدة متينة ترتكز على قاع البحر. ثم قامت سفينة الأعماق بإرسال إشارات ضوئية خضراء وحمراء إلى أحد البيوت، فرد عليها أصحاب البيت بإشارات أخرى صفراء وزرقاء. همس عقلة الإصبع في أذن أخته أماني قائلا: لقد زادت المغامرة حلاوة يا أماني، تعالي نعرف ماذا يفعل أهل هذه المدينة العجيبة. المناقشة: وكل بيوت المدينة متصلة بممرات مغطاة لها نوافذ زجاجية، وتقوم هذه البيوت والممرات على أعمدة متينة ترتكز على قاع البحر. أمامنا الآن يا أحبابي 4 كلمات: ترتكز، مغطاة، قاع، نوافذ. ونريد الآن منكم أن تأتوا لنا بمرادف الأولى. ترتكز مرادفها تستند، ومضاد الثانية مضاد مغطاة مكشوفة، وجمع الثالثة وهي كلمة قاع، جمع قاع قيعان. مفرد الرابعة نوافذ، مفردها نافذة. لماذا تعلق عقلة الإصبع وأخته أماني بسفينة الأعماق حين اتجهت إلى الانصراف؟ تعلق عقلة الإصبع وأخته أماني بسفينة الأعماق حين اتجهت إلى الانصراف لكي يعرفا ماذا يفعل أهل هذه المدينة العجيبة. تخير الصواب مما يأتي: ظلت سفينة الأعماق تتبادل مع سكان المدينة الإشارات أم الزوار أم الطعام والدواء؟ أحسنت، فعلا الإجابة الصحيحة الإشارات. معنا الآن يا أحبابي سؤال آخر: ضع علامة صواب أمام التصور المناسب وعلامة خطأ أمام التصور غير المناسب فيما يلي. سكان مدينة الأعماق يقومون بدراسة الكائنات الموجودة في أعماق البحار، أم بصيد بعض الأسماك الغنية بالبروتين، أم بالبحث عن سفينة مفقودة، أم بزرع بعض الألغام والمتفجرات للأعداء؟ التصور المناسب من بين هذه الأشياء هو دراسة الكائنات الموجودة في أعماق البحار. سنستفيد من هذه التصورات يا أحبابي في صنع سؤال آخر. أكمل الفراغات التالية بكلمة واحدة مما يلي لتصنف بها ما يذكر أمامك من أعمال. معنا مهمة علمية، مهمة حربية، مهمة ترفيهية، مهمة تجارية، وهي 4 مهمات بين قوسين. ومعنا 4 جمل نريد أن نكملها: صيد الأسماك وبيعها، دراسة الكائنات الموجودة في أعماق البحار، ممارسة هواية الغوص لمشاهدة عجائب البحار، التخلص من بعض الألغام التي زرعها الأعداء. والاختيارات السليمة كالآتي: صيد الأسماك وبيعها مهمة تجارية، دراسة الكائنات الموجودة في أعماق البحار مهمة علمية، ممارسة هواية الغوص لمشاهدة عجائب البحار مهمة ترفيهية، التخلص من بعض الألغام التي زرعها الأعداء مهمة حربية.